لا شك في أنك شاهدت يوما في فيديوهات فيسبوك لقطات مشوقة لحيوانات تهاجم الأسود أو حتى تقوم بقتلها، وتساءلت في نفسك: هل هذا حقيقي فعلا؟ في هذا الفيديو سوف نرى 5 حيوانات قادرة على أن تقضي على الأسد. أولا، الفيل. عندما نفكر في الحيوانات التي بإمكانها قتل الأسد، فلا شك في أن أول ما يتبادر إلى أذهاننا هي الحيوانات الضخمة مثل الفيلة مثلا، فهي حيوانات قوية وضخمة ومستعدة لمواجهة الأسد وحدها. وفي الواقع هناك ساعات وساعات من لقطات الشجار بين الأسود والفيلة، وعادة ما تكون الصراعات بسبب الدفاع عن مناطق النفوذ ضد اللبؤات اليائسات للغاية التي يستهدفن الأفيال الصغيرة، ولكن في كثير من الأحيان ينتهي الأمر بإصابة الأسود وتقهقرهم. ولكن رغم ذلك فإن فرصة مهاجمة الفيلة للأسود تبقى ضئيلة. ثانيا، النمر السيبيري. من بين جميع القطط الكبيرة تعد الأسود والنمور أكبرها جميعا، ولكن النمر أكبر بكثير وأقوى وأكثر قوة مقارنة بالأسد، خاصة عندما نتحدث عن نمور سيبيريا. يبلغ متوسط طول النمر السيبيري نحو 3 أمتار، ويبلغ طول ذيله 1 مترا، بينما يمكن أن يصل وزن ذكور النمور السيبيرية البالغة إلى 350 كيلوغراما. وبالتالي فإن وقع النمر في مواجهة الأسد فسوف نحصل على مواجهة شرسة لا يمكن توقع الفائز فيها أبدا. ثالثا، الدب الرمادي. يمكن أن يصل وزن الدب الرمادي إلى 400 كيلوغراما أو أكثر، وطوله إلى نحو 2 متر، ووزنه ضعف وزن الأسد الإفريقي. وبالتالي فإن الدببة الرمادية أقوى وأطول وأثقل، ولديها أقدام أكبر تكون فعالة جدا في الهجوم باستخدام الضربات الشديدة والمميتة للأسد، مما يؤدي إلى مزيد من الأضرار. رابعا، غوريلا سيلفرباك. تعتبر غوريلا سيلفرباك من الحيوانات القوية الأشبه بالوحوش، فارتفاعها يمكن أن يتجاوز 2 متر، ووزنها أكثر من 250 كيلوغراما. أما قوتها فأكثر من قوة الرجل بنحو 9 أضعاف، ويمكنها رفع ما يصل إلى 900 كيلوغراما ورميه بقوة هائلة. وسبب حديثنا عن قوة الغوريلا هو أنها قادرة على ممارسة أشياء يفعلها الإنسان مثل عملية الرمي، فإذا حملت الغوريلا أسدا وقامت برميه فإن ذلك سيتسبب في قتله دون أدنى شك. خامسا، فرس النهر. بإمكاننا أن نضع فرس النهر في قائمة وحيد القرن نفسها، فله الميزات نفسها، وهو عدواني ولا يخشى مواجهة أحد، وسريع جدا بالنسبة للحيوانات الثديية. أضف إلى ذلك أنه يمتلك فما كبيرا بداخله أسنان عملاقة بإمكانها أن تسحق قاربا من الحجم الصغير، فتخيل ما الذي سيحدث لو وقع أسد بين هذين الفكين.